السلام عليكم البنات ومرحبا بكم، نتمنى تكونوا كامل بخير ومهنيين ان شاء الله يا رب العالمين. واش راكم البنات؟ واش احوالكم؟ انا لاباس الحمد لله يا ربي. قولوا لي برك نتوما واش راكم دايرين فيها مع هذا البرد؟ برد الحال خلاص، يعني تخلشت. ان شاء الله برك ما يجيش قاسي للناس الزواوله اللي ما عندهمش تاويل، اما اللي قادرين نشتاهم كيما صيفهم كيف كيف. المهم البنات، بديت نهاري كالعادة، هذا الروتين تاع البارح تاع نهار الأحد. نضت الصباح، فطرت بني أكرم، لبست له راح يقرا، غير راح فطر. نضت ندور على حوالي كيما راكم تشوفوا، نفضت كامل البلاص، السرير تاعي تاع الولاد ريقلتهم كالعادة، خملتهم ورجعت كل حاجة لبلاصتها، ودرت على الصالون ثاني ريقلتها، وثاني الدوش وال couloir. غير كملت دخلت الكوزينة تاعي، وجدت الغداء، وجدت ديك البيتزا ال carrée. هذا حالنا كل يوم على الروتين، غلبنا ولا غير غلبنا يا حليلي. راها مع دار شيخة ومع سلاف وسلافات وتربي في ولادها مع ولادهم، يا درا كيفاش راكم دايرين فيها؟ قولوا لي البنات اللي راكم مع دار شيخكم، راكم مع العيال ذاك الاحمر، كيفاش راكم دايرين فيها؟ صعيبة ولا غير صعيبة؟ نعرف ياسر نساء ساكنين مع دار شيخهم، يربوا في ولادهم مع ولاد سلافهم مع بعض، يعني مادام راهم ساكنين مع بعض لازم تربيهم مع ولادك. تلقى روحها من ولادها حاصله ثاني في ولاد الناس الاخرين، يعني تلقى روحها بالسيف عليها تربيهم مع ولادتها، sinon تعود مش مليحة. اذا وكلت ولادها توكل الاخرين معاهم، واذا لعبوا ولادها في دارها لازم الاخرين ثاني يلعبوا معاهم، واذا راحت صاحبتهم تعود مش مليحة. يعني واش دير تحصل هذه المراة؟ هذه الحالة نظن أغلب القاشي قاع عاشوها، مش غير الناس هذو اللي شفتهم. ربي يفرج عليكم إن شاء الله، صبروا برك، أيام قليلة وتفوت، تعياو كامل بدياركم وحدكم، وغير تتفكروا في بكري كيفاش كنتوا عايشين، تلقاوها أحلى ذكريات، أحلى ذكريات فوتوها في دار الشيخ. surtout الولاد يتفكروا غير صغرهم كيفاش كانوا مجمولين في دار وحده، وكيفاش كانوا ياكلوا مع بعض، كيفاش كانوا يدوسوا ويرجعوا يلعبوا مع بعضهم. يعني ان شاء الله برك تكبروا بالكم مع مشاكلكم، même يدوسوا الولاد ما تدخلوش روحكم بيناتهم، puisque هما يرجعوا يلعبوا مع بعضهم والكبار يقعدوا مدوسين. يعني برك الكبار يقعدوا هما اللي رابحين اللعب لبعضهم بسبة الولاد اللي 5 دقائق يرجعوا يلعبوا. نشوف في الولاد هما اللي يتسبوا في دواس الخاوة وسلافات، ها هو بنك ضرب بني، بنك تعدى على بني. يعني كي تشوفوهم يدوسوا فكوا بيناتهم وخلاص، شتا بنك ظلم ولا بنها ظلم مش مهم، المهم ما تدخلوش رواحكم. ان شاء الله برك تكبروا بالكم مع بعضكم، راه كل شيء يفوت، والله غير كل شيء يفوت، وتقعد غير الذكريات وتتفكروا غير في الفعايل الشينة. وممكن البنات تقعد عداوة بيناتكم طول العمر، فلازم تجنبوها وتقعدوا حريصين قد ما تقدروا على هذا الشيء. والله يا البنات وشحال من خوات عدو بسبب الدواس الولاد والحس اللي نايض بسبب تنساهم. الدنيا هذه فانية، يا سعد اللي خدم على الدار الآخرة وخلى بلاصو نقية والناس تتذكروا غير بالخير، فلان دار فلان عمل، ويخلي بلاصتو نقية وكامل الناس تترحم عليه. اما ذاك اللي اناني ويفكر غير في روحه والله ما يفلح لا في الدنيا ولا في الاخرة، والناس يقعدوا يتفكروه غير بالشر، وما من نهار وفاة تاعو ما يروحوش لعزاه وما يوقفوش عند قبره. دوام الحال من المحال، كل الواحد يقعد مع روحه شوية ويفكر، يشوف الدنيا كيفاش راها دايرة مع العباد، يشوفها صغيرة صغيرة ياسر وما تستاهلش كامل باش نديرو على جالها المشاكل دنيوية، ونديرو مشاكل مع الناس ونربحو العيب لبعضانا على جال واش؟ ايا قولوا لي على جال واش؟ حاجة ما تستاهل، كلش نخلوه نروحو ندو غير شبر من ذي الارض. اجسامنا اللي حاربنا الدنيا على جالها ياكلها غير الدود. نسأل الله حسن الخاتمة، ربي يجعلنا من الصالحين ان شاء الله في هذه الدنيا، ومن البارين لوالدينا لازواجنا وابنائنا وكل احبابنا ان شاء الله يا رب العالمين. رحت معكم بعيد، نرجعوا روتينا طرش. هي روتين تاعنا هنا بعد ما نيتوايت الدار كاملة مع صباح ربي جوية 9:30 راني كملت nettoyage تاعي ودخلت الكوزينة تاعي، درت هذيك البيتزا ال carrée. جات واحدة البيتزا تهبل، الا كنتو تعرفوا هذيك سيكوشي تاع تيك توك اللي يقولك كل هنا وموت لهيه، شفيتو عليه. درتها كيما تاعو قد قد. وشني انا عمرتها من الفوق وهو يديرها ب la sauce وشوي فرماج برك، بصح عنده واحد الغاشي ما شاء الله يموتوا البيتزا تاعو. وبعد ما غديتهم رحت غسلت كامل هذوك الماعن، غسلت الكوزينة تاعي، غسلت la plaque chauffante، potager، سيقت الكوزينة، يعني خليتها تشعل. وكي كملت سكرت الكوزينة وخزرتها عاد الباب، هذيك الخزرة الأسطورية هذيك كي تشوفي كوزينتك شاكي خليتيها عاملة شفيتي، يعني انا كاع نديرو هذيك الخزرة. ومن ثم سكرت الكوزينة ورحت لبلاصتو الى القيلولة. هذا هو روتيني الصباحي. الأغلبية أنا نصورلكم غير الصباح واش درت، العشية ما عنديش نصورلكم بزاف، يعني كلش أنا نخدمو فترة ديك الصباحية. هذا هو الفيديو تاعي تاع نهار اليوم، ان شاء الله نكون فدتكم كان بالقليل. واش حبيت نقول لكم بنات، هنا وصلنا الى نهاية الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم والى فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.